اليوم حبيت نشارك معكم مقتطفات يوم من ايام في معرض الانتاج الجزائري اللي كنت شاركت فيه مع fromager كوران. كانت هذا العام expérience تاع هذا العام كانت بزاف هايله. جونا ضيوف من كل الولايات، زارونا من وهران، من تيميمون، يعني زارونا من كل الولايات، من بويره، من سطيف. كانت هذا العام يعني كانت expérience بزاف هايله، حبيت نشاركها معكم. وحبيت نشكر كامل المتابعين الاوفياء تاوعي اللي راهم يديروا لي j'aime وراهم يبارطاجيو les vidéos تاوعي. يعطيكم الصحة وربي يحفظكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديوهات واحدة اخرين. شكرا.